بعد أن كان موضوعا محظورا إبان حكم الرئيس التونسي المخلوع زين العابدين بن علي، تحول ملف التلوث في مدينة جابس إلى أولى أولويات المجتمع المدني في هذه المدينة. ويقول سكان جابس أن التلوث الذي يخلفه المجمع الكيماوي فيها أثر سلبا على قطاعات مهمة كالصيد البحري والزراعة، وأفرز أمراضا خطيرة وسط المواطنين. تقارير طبية سلمت إلى أسرة نبيل رمضاني تعزو مرض هشاشة العظام الذي يعاني منه إلى ارتفاع نسب التلوث في مدينة جابس. ويقول أبو نبيل إن اضمحلال الثروة السمكية الذي أفرزه التلوث نفسه في خليج هذه المدينة قلل دخله، بينما تقر الأم بأن هذا الوضع يصعب على أسرتها اقتناء الأدوية لابنها وتأمين رحلاته إلى العاصمة تونس لتلقي العلاج. نطلب من السلطات يرونا بعين الرحمة، ويتفكروا لكون فما زواولة في المنطقة هذه، فما ناس مضرورين. كباقي سكان جابس تعلم أسرة رمضاني أن مخلفات هذا المصنع تقف وراء محنها. فالمجمع الكيماوي الذي تم إنشاؤه في أواسط السبعينات يفرز كميات هائلة من مادة الفوسفوجين التي قضت على الكائنات الحية في ساحل الولاية. كارثة بيئية كانت إبان حكم بن علي من الأمور التي يستحيل التطرق إليها، لكن الوضع الآن يبدو مختلفا. السلطات سمعت كلام الجمعيات، ولكن لم تعطينا جدولا زمنيا، فإن أعطتنا جدولا زمنيا فنستطيع أن نرتاح ونطمئن. اطمئنان يحتاجه أيضا أصحاب هذه الأراضي الذين يؤكدون أن الاستثمار في الزراعة أصبح مغامرة مجهولة المصير بعد أن حرقت انبعاثات المجمع الغازية غابات النخيل وباقي المحاصيل الزراعية. كوارث تقول السلطات الحكومية إنها قررت إعلان حرب ضدها. نحن الآن بصدد تركيز بعض المصافي على رؤوس هذه القنوات التي تصدر هذه المادة الملوثة، ناهيك أن لدينا بعض المصافي هي التي ستمكننا من تجاوز أكثر من 70% من التلوث المضر. تجمع كل الأطراف في جابس أن الاستغناء عن المجمع الكيميائي أمر شبه مستحيل، وأن الحلول المتاحة للتقليل من حدة التلوث تمر لا محالة عبر إعادة الاعتبار لقطاعات اقتصادية أخرى كالزراعة والسياحة. أيمن الزبير، الجزيرة، من مدينة جابس في جنوب شرق تونس. ومعنا من تونس سمير جزبار، الخبير في شؤون البيئة ورئيس جمعية حماية البيئة بجابس. سد سمير، هل تمت المطالبة أو تم رفع دعاوى واحتجاجات أثناء حكم بن علي ضد الممارسات في عدم استيعاب نفايات هذا المجمع؟ السلام عليكم. مشكلة البيئة بجابس هذه الجهة التي كانت تلقب بجنة الدنيا لجمعها بين البحر والواحة والصحراء والجبل، حلت بها كارثة بيئية منذ 40 سنة. والمشكلة الكبرى في هذه المسألة هي الإرادة السياسية المنعدمة، إذ مرت المشكلة هذه بثلاث مراحل. المرحلة الأولى منذ سنة 72، أي انتصاب الوحدة الصناعية الأولى التابعة للمجمع الكيميائي، دامت 20 سنة من اللامبالاة. وبعدها سنة 91 إلى سنة 2011 وقعت 20 سنة من التبنيج وتصبير الأهالي، وذلك بإعداد دراسات وإعادة إعداد الدراسات هذه. وهناك بعض الجمعيات اللي حاولت باش توصل صوت الأهالي، لكن الرد كان نحن بصدد إعداد الدراسات. إذا المماطلة كانت سمة تلك المرحلة. الآن في هذه المرحلة الجديدة بعد الثورة، ما هو المطلوب؟ هل المطلوب إغلاق المجمع الصناعي أم استيعاب النفايات بطريقة أفضل؟
المطلوب هو تطبيق القوانين والتشريع البيئية الجاري بها العمل بتونس. والتشريع هذه فيها 3 نقاط. النقطة الأولى هي احترام المواصفات البيئية، وذلك بتركيز مشاريع لإزالة التلوث، اللي هم 3 أنواع من التلوث. التلوث البحري الناتج عن إلقاء 13,000 طن من الفوسفوجيبس في البحر يوميا، وهو خليط من الفوسفات ومن الحامض الفوسفوري. النقطة الثانية هي الانبعاثات الغازية السامة، وخاصة منها ثاني أكسيد الكبريت. والنقطة الثالثة التي تعاني منها الجهة هي استنزاف الموارد المائية الجوفية، وذلك بضخ 20,000 متر مكعب من المياه يوميا للاستعمال الصناعي، واللي أدى إلى جفاف العيون بالواحة. هذه الواحة اللي هي نادرة عالميا، فهي واحة بحرية. النقطة الثانية هي استصلاح الوضع المتردي، الوضع البيئي المتردي بالجهة. والنقطة الثالثة هي، وهذا موجود في القانون البيئي في تونس، هو التعويض للجهة. وإذا كانت الإمكانيات غير متوفرة فمن الممكن التعويض بإعطاء بعض الحوافز لهذه الجهة التي عانت من تهميش ومن التلوث في العهد البائد. وبالتالي وإلا سمير قزبار، عفوا، الخبير في شؤون البيئة ورئيس جمعية حماية البيئة بجابس، اتضحت النقطة. شكرا جزيلا لك. نهاية النشرة، إلى اللقاء.